ماذا يريد هلال كرسالة لجمهور جمعية شلف؟ هل ترى أنه الجمهور قايم بالدور تاعو أو أنه لازم يزيد يقدم الكثير للفريق؟ لا لا، pour le moment رانا bien. La première chose اللي راني فرحان بها بزاف c'est que رانا متلاهين ب l'équipe تاعهم، ما يهمهمش les équipes الاخرين. الفريق اللي يجي ما يحوشوش يعني كاع، راهم لاهين في l'équipe تاعهم. الحمد لله يا ربي، l'équipe راهي فرحتهم. C'est pour ça اللي رانا مبعدين عليهم بزاف، شوية بزاف صوالح اللي رانا مفرحينهم، الحمد لله. C'est هذه حاجة باينه، و bien sûr كاين اداء مليح، c'est que راهم يتفاعلوا مع الاداء تاع l'équipe. هذه هي اللي خلينا même حنايا لعبنا دور كبير، شغل وعينا الانصار تاعنا. الحمد لله يا ربي. حنا قال الفريق تاع الشلف شغل بدل العقلية المناصر الجزائري الشلفي، بدل العقليه، مع راه يدخل يشوف football، ما على بالوش، ما هموش الفريق المنافس. الحمد لله. الحمد لله. رانا نشوفوا spectacle. الحمد لله يا ربي، spectacle بال résultat، بالنتيجه، ماشي spectacle ونديروا match نخرجوا، لا لا. الحمد لله. Spectacle والنتيجة واداء، الحمد لله، bien. Bon، هضرنا على ال championnat ولكن هضرنا على البطولة عفوا، ولكن هكاك هضرنا غير. هل ترى انه التاجيل تاع البطولة الوطنية راح ياثر على الفريق بصفة سلبية وايجابية؟ ما هي السلبيات وما هي الايجابيات اللي راح تاثر؟ هو دروك كان راح يحبس يكمل l'aller تحبس. شو احنا نقول لك؟ شو كمل l'aller ويحبسوا. كمل l'aller وجمعية شلف تحصلت على لقب شتوي. C'est كيف كيف. شا هو حابس. Que deux matchs. ايه، مع جات la trêve هذه ومع تاع الفريق الوطني، ان شاء الله نحققوا نتائج ايجابية ان شاء الله يا ربي. بالمناسبة حتى مور النتائج تاع الفريق الوطني تعاود تبدا ال championnat. دروك كيما يقول لك شحال مازلنا deux matchs تاع l'aller، mais رانا حنا ال premier détaché 2 points. C'est مليحه، حاجة مليحة moralement حنا les joueurs، مليحة. حاجة الاولى moralement مليحة parce que تدخل deuxième la phase retour، تدخل bien، شغل ما عندك استقبال تاع شباب بجاية، premier match c'est match تاع 6 points. ان شاء الله. برك هلال، في رايك انت من هو الفريق الذي تراه قادر وعنده الامكانيات انه يحصل على البطولة الوطنية هذا الموسم؟ كما قلت لك باين في فريق وفاق سطيف، وني نظن باللي العودة تاع شبيبة القبائل هذه راح تعود حسب المدرب اللي راه معاهم اللي نعرفو مليح، اللي c'est que عندهم bon entraîneur، c'est que JSK ثاني تعود ان شاء الله. ان شاء الله. جمعية شلف ما ترشحوش انه يكون لا لا، bien sûr، هذيك باينه، المرتبة اللي انا فيها باينه. خليهم ما يهضروا علينا، احنا ما نهضروش على روحنا. كاينوا الناس يهضروا علينا يقول لك فريق راه الاول، احنا ما نقولوش احنا الاول، احنا عارفين بلي الاول، بصح هما الناس يهضروا علينا يقول لك فريق اولمبي شلف راه مليح. C'est كاع الناس تهضر فيها. C'est vrai، صح. C'est que نساو كاع العوام اللي فاتوا الخايبين هذو. C'est que هذا العام راه ينسيهم بزاف على صوالح من 2005 ولا deuxième place اللي لعبنا بها ال Champions League africaine. C'est la première fois في l'histoire تاع شلف، jamais لعبتها. صح. انا شلح. ما انا شلح، قالها قريب. شعار. شعار. في الاخير يمكن القول انه هلال هو ربما راح يكون جوهره فريق جمعية شلف، لانه باعتبارك كلاعب انت، وفي الاخير ماذا يمكنك انك تقول لهذا الفريق، عفوا لهذا الجمهور اللي راه دائما derrière toi؟ واش تقولنا كاخر كلمة فيما يخص هذا الحوار الحصري لصحيفة جمعية شلف ومنتدى الكره الجزائري؟ Donc ما يخفاش عليكم، c'est que grâce à صحابي، هذه باينه، وكم شي هذاك وهذاك وهذاك انا معاه. ما تكونش. كم شي انا وانا وهذاك هذاك ما كاش. C'est que حنا عندنا groupe، كل واحد يكمل الخدمة تاع صاحبه، من ال gardien حتى l'attaque. Gardien ما يماركولوش، défenseur ما يخليش يماركو، ملي يعطيك تماركي وانا نماركي، والاخر يماركي والاخر يماركي. C'est que حنا groupe، هذا كل واحد يكمل الخدمة تاع صاحبه. نقولوا les défenseurs gardien ما.